أهلا وسهلا، عمر معاكم. هنا حلقة اليوم حنتكلم عن ثلاثة من أهم العقليات الاستثمارية والناس اللي بتدير محافظ استثمارية كبيرة: داليو، ستان دركنملار، وكيفن أوليري. ثلاثة من هذول الأسماء بيستثمروا في مجال العملات الرقمية، ولكن عندهم تقدروا تقولوا تحفظ على العملات. يعني في البداية أبغى أنوه إنه مثلا أنا كعمر بأستثمر في منتجات مختلفة. أديكم على سبيل المثال، لو قررت أبغى أشتري مثلا في شركة أو سهم معين، تلاقيني أعمل دراساتي الكاملة على هذه الشركة. ولكن من أهم الأشياء اللي أنا دائما أعملها ونجاح الاستثمار من وجهة نظري إنه تشوف الآراء المختلفة. تلاقيني مثلا لو قررت أبغى أشتري سهم مثلا أمازون، تلاقيني أقرأ كل الناس اللي ضد هذه الشركة، ليش بضدها، إيش الأشياء والعيوب السلبية بهذه الشركة. مهم جدا انه ممكن تفتح لي بعض الاشياء، ممكن اشوف شيء انا ما لاحظته فاكون حذر اكثر عند الاستثمار. نقطتي من هذا الفيديو انه تشوفوا هذول المستثمرين الثلاثة وجهة نظرهم ايش بيقولوا على الكريبتو، وبالاخص انه هم بيستثمروا في مجال العملات الرقمية. في النهاية لازم اقول لكم شيء، اني عملت دراسات كثيرة وقعدت احلل اغلب المستثمرين، لا احد يعرف اتجاه هذا المنتج. من كتر ما هذا المنتج يعني من اصعب المنتجات الاستثمارية ممكن في اخر 100 سنة، لانه منتج جديد وذو تكنولوجيا عالية، وكثير من الناس يعني بيختلفوا الاراء فيها، وخاصة انه منتج يعني يتحكم في العرض والطلب. قبل ما نبدأ حلقة اليوم ادعمونا بلايك وسبسكرايب، وإذا شفتوا الفيديو مناسب اعملوا له شير للناس اللي ممكن يستفيدوا منه. شكرا، ونبدأ حلقة اليوم. داليو مؤسس شركة بريدج واتر اللي عندها آلاف الموظفين، اللي هدفهم الرئيسي انه يحللوا كل المنتجات اللي الكوميتي بقيادة داليو يحددوها، من اسيتس، من ذهب، من بيتكوين. وطبعا تدير هذه الشركة 140 بليون دولار اسيتس اندر مانجمنت، من اكبر الهيدج فاندز في العالم بعد بلاك روك، من وجهة نظري رقم 2 في العالم. يعني خلينا نشوف مقابلته ايش رأيه. Bitcoin is a possibility, is that a merit? I have a certain amount of money in Bitcoin. It's a small percentage of that which I have in gold, which is a relatively small percentage of what I have in my other asset classes and so on. And I think that has the merit. It's an amazing accomplishment to have brought it from where that programming occurred to where it is in the test of time. On the other hand, if it's successful, it's going to not be, the governments don't want to have it successful. You don't want to have an alternative currency. But we're starting to see governments like El Salvador. I know that's not exactly going to be the leading government on this, but there are governments that may take this on. But no. You have El Salvador taking on, and you have India and China getting rid of it, and you have the United States talking about how to regulate it, and it could still be controlled. So that's right. what it looks and like. If you're El Salvador and you talk about your alternative monies, you know, it's a different thing. Do you believe that regulation ultimately will make something like Bitcoin and other cryptocurrencies have a future, or do you think regulation will kill it? Well, I think at the end of the day, if it's really successful, they'll kill it, and they'll try to kill it, and I think they will kill it because they have ways of killing it. هنا يتكلم داليو وبكل وضوح انه من وجهة نظره المشكلة الكبرى للكريبتو كرنسي هي الضوابط الحكومية والحكومات ستدمر هذا المنتج. مع العلم انه داليو مستثمر في الكريبتو كرنسي، يقول لك الهند وقفتها، الصين وقفتها، والآن أمريكا بدأت تقتل في المنتج وبسبب الضوابط الحكومية. تقدروا تقولوا إنه هو مستثمر ولكنه متردد جدا في الاستثمار. وتقدروا تقولوا شيء ثاني لاحظته، إنه هو يعني بيبين إنه هو مو فاهم وما يبغى ياخذ اتجاه يمين أو يسار، ولكن اتجاهه للحذر أكثر بكثير من اتجاهه إلى التفاؤل بالنسبة للمنتج. فنقدر نقول بيقول لك الضوابط الحكومية ستقتل منتج الكريبتو كرنسي. الشخص الثاني اللي نبي نتكلم عنه هو ستان دركنملار، من الأسماء الرنانة في وول ستريت، تعتبره من أقوى 5 شخصيات عقلية في مجال الاستثمار. وخلينا نشوف إيش من وجهة نظره المشكلة الكبرى اللي تواجه الكريبتو كرنسي. If cryptocurrency ends up being an actual medium exchanging currency, the winner not only has not been identified, it might not have even been invented yet. I wasn't just kidding when I was talking about this army of 25-year-olds. One of the things we've always looked at in investing privately is where are the hot young graduates from the great engineering schools going?
And remarkably, I haven't understood it, probably because I'm approaching 68 years old. The lion's share of them are still going into crypto. And I think they will solve this problem in terms of using this stuff for a payment system. Bitcoin, I'm 1% on your chart. Kind of ashamed after I told you you're supposed to make big bets. I tried to buy 100 million of it last spring at 6,800. I bought 20 million. It took me about 10 days, and I said, the hell with this. This is too illiquid. I don't want to play with it. This was Bitcoin. And then I sold it back down to, that was only a 0.4% position. Then when I went to 36,000, I couldn't stand it. And I sold it down to a 1% position, and I haven't touched it since. But I don't think Bitcoin will ever be a currency. It doesn't make sense to me. There's too much volatility. I think if there is a currency, it'll be something else. But it does look like, and I don't disagree with Charlie Munger, that this thing's been created out of thin air. But you know what? There's a painting above my fireplace in the living room that's worth more than my apartment. And if someone thinks that's worth what it is, that's what it is. طبعا زي ما شفتوا تكلم عن يعني الاكسبيرينس حقه في شراء المنتج. كان بيشتري مجموعة مثلا مئات الملايين، طبعا بالنسبة لي رقم بسيط، ولكنه أخذته عشرات الأيام عشان يشتري البيتكوين. ومن وجهة نظره هذه يعني فيها مشاكل كثيرة، ومشكلتها الليكويديتي. يعني يقول لك إني أنا بكل صعوبة اشتري المنتج، يعني لو قررت ابغى ابيعه حواجه صعوبة كبيرة من ناحية الليكويديتي. الشيء الثاني تكلم عنه انه التذبذب فيها عالي جدا، قرر انه يبيع جزء منها الى ان يبقى 1% من استثماراته. فيقول لك التذبذب العالي بالنسبة للعملة لا يستطيع ان تصبح عملة. الشيء الثالث اللي تكلم عنه وهي مهمة جدا الانترنسيك فاليو. تكلم انه عنده لوحة موجودة في مكتبه بسعر قيمة شقته الفاخرة في منهاتن. تخيلوا شقة فاخرة في منهاتن تكلف مئات الملايين، يقول لك اللوحة اللي عندي في المكتب تكلفني مئات الملايين، أو ربحها لو قررت أبيعها مئات الملايين. ليش؟ لأنه سببها الطلب والعرض. إذا العرض عالي على المنتج حيكون لها قيمة. عشان كده كمان يبين لك أنه ما حد يستطيع أن يعرف توجه العملات الرقمية لأنه مبنية على الطلب والعرض. وتكلم هنا ري داليو، وتقدروا تضيفوها لكلام ستان دركنملار انه ما حدث في 1600 بالبابل الشهير او الفقاعه في التيوليب، الورود التيوليب اللي كانت في هولندا، كان عليها طلب كثير، وفجأة الطلب هذا اختفى عبر العقود إلى أن صارت يعني انهيار كبير في فقاعة التيوليب، شهيرة جدا، اعملوا لها يوتيوب. فالاثنين ري يتكلم عن الضوابط الحكومية، ستان دركنملار يتكلم عن صعوبة شراء المنتج، التذبذب العالي فيها، ليس حافظة للأموال، والشيء الثالث الانترنسيك فاليو والعرض والطلب يتأثر بشكل كبير جدا، فلا أحد يستطيع أن يعرف. المستثمر الثالث كيفن أوليري، ما أحطه من الأسماء الرنانة في مجال الاستثمار، ولكنه من المستثمرين المحافظين جدا. الشهير المستثمر الكندي والشهير في برنامج شارك تانك. استغربت صراحة لما دخل في مجال الكريبتو كرنسي، لأنه تقدروا تقولوا من المستثمرين المحافظين جدا. دخوله صراحة فتح لي عين، يعني إنه كيف كيفن أوليري المحافظ دخل في مجال الكريبتو كرنسي. استغربت بعض الشيء، ولكنه مؤمن بشكل كبير في المنتج. خلينا نشوف مقابلته. It really hasn't yet been adopted by large institutions the way people think. And the number one reason for that is not lack of interest. They want to allocate Bitcoin, Ethereum, etc., and many other tokens, coins, change, whatever, but they don't have the infrastructure to report into their systems. It's that simple. When you buy a stock or a bond, let's say you're running $1 billion mandate and you want to allocate 10% into a portfolio of crypto, that's $100 million. You don't download an app on your phone and do that. You have to have it built into the infrastructures that marks to market by the second, like a stock or bond does. Your compliance department can see your position every second. At the end of the day, reports it to your external auditors. They sign off on your statements, and it goes off to the regulator. طبعا هنا لازم تاخذوا بعين الاعتبار انه هو بيحاول يسوق لمنتج شغال عليه، ولكن يتحدث عن نقطة جدا مهمة. في النهاية المؤسسات الكبرى زي البنشن فند، شؤون موظفين الناس، شركات التأمين، كلها لو تبى تستثمر في مجال الكريبتو كرنسي تقدروا تقولوا يعني
لازم يكون في وضوح عند الاستثمار، يكون في خطوات معينة. يشتروا زي الأسهم بيشتروا المنتج، بتيجي شركات الأوديتنج بتعمل الأوديت وبيرسلوا تقرير لمنظمة المال، لازم يكون فيها الوضوح. في مجال الكريبتو كرنسي عندهم المشكلة الكبرى إنه ما فيها الوضوح، ما فيها الطريقة اللي تقدر تشتري فيها عن طريق اللايف ديتا، يعني على طول، لا فيها خطوات معينة. يعني مع SEC، وجود SEC ما حيقبل هذا طريقة الاستثمار، خاصة أن المؤسسات الكبرى بتستخدم وبتستثمر بأموال الناس والموظفين وشؤون الدولة. فهذه نقطة من وجهة نظري ترجع وتلف لموضوع الضوابط الحكومية والتكنولوجي اللي ما زال يعني بيتطور في هذا المجال. الحل، خلينا نشوف الحل. The real question that investors should be asking themselves is how much stuff like that do they have? How much stuff do they have? Do they have gold? Okay, should we be talking about how much you have in gold versus how much you have in Bitcoin? And do you have a diversification in those kinds of things that we might call intrinsic value money? Because we have a fiat monetary system, okay? With a fiat monetary system, where is your hard money? That's the question, and however you go after it, I think that's the question to be answered. داليو يتحدث عن التنوع الاستثماري. أنا هنا أبدأ أقول لكم شيء، إنه أبغاك تفكر لما تستثمر في مجال العملات الرقمية ما حد يستطيع أن يعلم. واللي يقول لك إنه حيروح للمليون ولا للصفر، والله ما حد يستطيع يعلم، لأنه زي ما قلنا لا يوجد intrinsic value ومبني على العرض والطلب. مهم جدا انه تكون عندك التنوع الاستثماري، ولما اقول تنوع ما تستثمر في عملات كثيرة وتعتبرها تنوع، تحط رقم معين في محفظتك الاستثمارية وتحدد رقم، في النهاية الرقم اللي انت مستعد انه تخسره 5% 10%، بس مو مفروض تتعدى اكثر من هذا الرقم من وجهة نظري. انا لو عمر ويرجع فيها الزمن ما أحط إلا 1% إلى 2% من محفظتي الاستثمارية في الكريبتو، لأنه متذبذب عالي جدا. الريورد والأرباح ممكن تكون عالية، ولكن المخاطر كمان عالية جدا. الشيء الثاني إنه نوعوا المنتجات الاستثمارية، بحيث إنه يعني إذا طاحت العملات الرقمية، والعملات الرقمية كلها تقدروا تقولوا مرتبطة وقت النزول مع البيتكوين. إذا البيتكوين نزل بشكل شديد تلاقي العملات الأخرى نزلت، وقت الطلوع ممكن تلاقي الأشياء مختلفة، بس لازم يكون عندك الفكر أكثر وقت النزول. يعني دائما قرر استثماراتك على المخاطر أكثر مما إنه على العوائد. إن شاء الله تكون مفيدة حلقة اليوم. شكرا وإلى اللقاء.